أعزائي المشاهدين، أهلا ومرحبا بكم. حصل العالم الأمريكي من أصل أردني البروفسور فايز غيشان، عميد كلية الطب في جامعة أريزونا ورئيس أطباء مركز أطفال دايموند ورئيس مركز ستيل لأبحاث الأطفال هناك، حصل في الأسبوع الماضي على منحة جديدة قيمتها 5 ملايين دولار تكريما لإسهاماته المتميزة وتقديرا لجهوده التي امتدت لعقود من الزمن في خدمة البحوث والدراسات العلمية، الطب بشكل عام وطب الأطفال بشكل خاص، حيث سخر العالم البروفسور غيشان سنوات عمره في الدراسات والبحوث للتعرف على الامراض المستعصية عند الأطفال ومنها الامراض السرطانية. لضيفنا العالم الدكتور فايز غيشان ما يزيد على 400 بحث ودراسات علمية أغنت المكتبة الطبية في مستشفيات وجامعات العالم، وله العديد من الكتب المتعلقة بالجهاز الهضمي للأطفال تدرس في الكليات والجامعات الأمريكية. تخرج الدكتور فايز غيشان من كلية الطب جامعة أنقرة في تركيا، وتابع الدراسات العليا في الكلية الملكية للأطباء في بريطانيا وتخرج منها، وعمل لفترة زمنية قصيرة في عدد من المستشفيات العربية، وهاجر إلى الولايات المتحدة عام 77 من القرن الماضي ملتحقا بجامعة ولاية بنسلفانيا التي حصل منها على شهادة الدكتوراه والبورد الأمريكي، متخصصا بطب الأطفال وأمراض الجهاز الهضمي وأمراض القولون والالتهابات المعوية والمناعة الذاتية. هذه التخصصات التي كتب عنها الدكتور فايز غيشان الكتب والمقالات والمنشورات، ونال عشرات الجوائز التقديرية، وقامت المعاهد الطبية الأمريكية بتمويل جميع هذه الدراسات والكتب التي نشرها. وللدكتور الغيشان الكثير من الاكتشافات العلمية، من بينها اكتشافه لدور ريادي جديد لفيتامين دي. باختصار شديد، فإن الدكتور فايز غيشان هو أول عالم في العالم يقوم باستنساخ مبادل هيدروجين الصوديوم، وقائمة إنجازات ومساهمات الدكتور غيشان طويلة أرحب الآن بالعالم الدكتور فايز غيشان، عميد كلية الطب في جامعة أريزونا ورئيس مركز ستيل للأبحاث والدراسات هناك. تحية دكتور فايز لهذا المشوار العلمي الطويل والمميز، ويا هلا فيك. وبداية دكتور، أهنئكم وأهنئ الأسرة الطبية في جميع الولايات الأمريكية بهذا التكريم الذي حصل عليه مركز ستيل لبحوث الأطفال. Thank you, William. شكرا كثير. I'm so proud of what you are doing as well. So let's work together to really propagate and enhance the العلوم الطبية for our population بأمريكا وحول العالم كله. إن شاء الله. شكرا. اللي عرفته دكتور إنه هذه يعني ليست المنحة المالية الأولى التي تحصلون عليها. حدثنا باختصار عن طبيعة منحة 5 ملايين دولار والمنح الأخرى ومن قدمها لكم. شكرا أخ ويليام. هلا 5 ملايين اللي اجوا جداد هذول الأسبوع الماضي، هذول actually مش من الجامعة. نعم. هدول من ناس اللي أنا بساعدهم، بشوف أطفالهم بمنطقة بولاية أريزونا. نعم. في 90 ليدي بفينيكس بسكوتسديل، هدول بيسموا حالهم باندا. People act now, discover answers. أوكي. هدول يعني هم أنا بشوف دائما أطفالهم لأنه أنا بالجامعة. نعم. فبيجوا دائما لعندي الأطفال، ففي حوالي 22 سنة عم بساعدهم. حلو. فهم يعني عملوا سربرايز إلي إنه بدهم يكرموني فور الأعمال اللي عملتها. جمعوا
$5 ملايين واعطوهم للجامعه. حلو. $5 ملايين بيزيكلي الجامعه اوف كورس انبسطت كثير انه اجاهم $5 ملايين. هذول ما بيجوا لجيبتي، لا طبعا انداومنت منحه، بيجوا اسمهم انداود شيرز. نعم. بحطوهم بالجامعه بالفاونديشن، وانا باخذ 4% الانترست منه كل سنه. حلو. يعني ال5 ملايين بتطلع 200,000 بالسنه فور لايف. بس المهم انه حطوا ال5 مليون باسمي، اسمها فايز كي غيشان ام دي باندا دايركتورشيب انداومنت فور لايف. يعني بضل الاسم غيشان بالجامعه اريزونا فور ابد. نعم. بس هاي مش اول مره هدول السيدات بيعطوني فلوس. كل سنه بنعمل فاشن شو بفينيكس. حلو. بالفينيشن كيدز هيلبينج كيدز، الاطفال بيساعدوا الاطفال. نعم. فكل سنه بنعمل بالفينيشن بنعمل فاشن شو، بيطلع بخلال ساعتين $2 ل $3 مليون، مليونين ل $3 ملايين. كله بتيجي، هدول بيجوا دايركتلي لماي ريسيرش. حلو. هلا يعني في خلال الكم سنه الماضيه جمعوا لي $15 مليون بيوند ال5 مليون اللي اعطوني اياهم. يا سلام. بس هلا المهم انه معظم الابحاث اللي انا بعملها تيجي من الناشونال انستيتيوت اوف هيلث، هذا من المجلس القومي للبحث. هدول فيري كومبيتيتيف. نعم. فانا المجلس القومي للبحث بيعطوني من 30 سنه كل سنه تقريبا $1 مليون بيجي للجامعه الي. حلو. هلا لما انا اجيت لهون من جامعه فاندربلت، اجيت لاريزونا، هدول عملوا ناشونال سيرش لدايركتور اوف ذا ستيل سنتر وكاميرا بيدياتريكس. فانا اختاروني من بين مجموعه قويه جدا من الاساتذه الاطفال، واعطوني البوزيشن هذا 25 سنه قبل 25 سنه. حلو. فهلا بدي احكي انا انه يعني لما اجيت انا كانت البلد صغيره وما في كان مستشفى الاطفال، انا بنيت مستشفى الاطفال. يا سلام. ورحت لواحد اسمه دونالد دايموند، كان ريل ستيت انديفيدوال، اعطاني 15 مليون ابدا ابني مستشفى الاطفال. فهلا ستيل سنتر اللي انا بعمله هذا، اذا بدك تعرف انه وين مركزه بالنسبه لمراكز الاطفال للابحاث بالامريكا او بالعالم، 140 ميديكال سكول، كولج اوف ميديسن 140. نعم. احنا رانك تبعنا بالناشونال انستيتيوت اوف هيلث، هذول المجلس القومي البحثي بيسوي تعديل وين انت مركزك، وبتطلع هاي كلها بابليك نوليدج. نعم. انا نمبر 31 between 140 medical schools. حلو. يعني بيجي كل سنه $9.5 مليون من الNIH إلنا. هلا تعطيك مثال يعني انه وين احنا. ييل ميديكال سكول، ييل صار لها 200 سنه، انا صار لي هون 50 سنه 25 سنه. هدول نمبر 32 بعديه. يونيفرسيتي اوف شيكاغو مركز عالمي كبير. صحيح. هدول تحتينا نمبر 43. اوكي سو هلا براون يونيفرسيتي فور اكزامبل، يونيفرسيتي اوف فيرجينيا، احنا way ahead of them. هذا كلها مشان what I have done here، انه الجهد كله يعني اطلع نتيجه. عشان هيك الناس بيعطوني فلوس. بقول لك انه اوكي احنا بنعطي الفلوس هذا return on investment is very high. حلو. كل ما يعطوني فلوس باخذ انا شو اللي بجيبه من الناشونال انستيتيوت اوف هيلث، بعطيهم اياه، بقول لهم طلعوا هاي اجانا مثلا $2 مليون $3 مليون. هلا امبارح مثلا اجاني عقد كمان من الNIH عن الكوفيد 19. هلا انا ما اشتغلت بالكوفيد 19، هلا صرت اشتغل بالكوفيد 19 كمان. اعطونا $1 مليون الاسبوع، يعني قبل يومين اول امبارح اعطونا $1 مليون مشان نعمل كوفيد 19، نشوف ليش الناس الهسبانيك بيبل بستيت اوف اريزونا عم بيصيبهم اكثر مضاعفات. والافريكان امريكان يمكن. الافريكان امريكان بعديهم. اول نمبر 1 هسبانيك population. نمبر 2 blacks. Okay. So number 3 is white. Okay. So there is no question انه في some factors involved in the Hispanic population. فهلا بدنا نعمل شيء جديد بالكوفيد 19. عرفت كيف؟ انا ما عملت كوفيد 19 بس انا ساينتست. انا يعني بشوف اطفال مزبوط.
يعني بشوف اللي بيجوا عندي من كل انحاء العالم بيجوا لهون مشان يتعالجوا عندنا. عارف كيف؟ هدول الناس دكتور يعني الناس اللي بيجوا المرضى أو الأطفال تحديدا اللي بيجوا من جميع أنحاء العالم، شو هي الأمراض المستعصية اللي بيعانوا منها هؤلاء الأطفال؟ هل يعني ما في مجالات لمعالجتهم في بلدانهم؟ هلا اجاني مثلا قبل فتره ولدين من تايلاند. حلو. بس يعني هدول عندهم مرض غريب كثير بنسميه CPAE بالانجليزي Children Post Infectious Autoimmune Encephalopathy. هدول الاطفال بيجوا الام بتقول لك انا الساعه 2 بعد الظهر يوم الاحد بتاريخ الفلاني I lost my child. He's not my child anymore. بصير عندهم anxiety، بصير عندهم foggy brain، بصير عندهم مشكله. نعم. هدول انا عملت مركز للابحاث لهذا المرض. ما في محلات كثير بالعالم بيشوفوا هدول الاطفال. حلو. فهدول الاثنين اجوا من تايلاند فيعني عالجناهم. نعم. فهلا في شركه اسمها اوكتا فارما اعطونا $30 مليون نعمل بحث عن الاي في اي جي، نيو علاج جديد، نعمل كلينيكال ترايل نوت اونلي عندنا باريزونا، بكل الولايات المتحده، نشوف انه هذا بينفع الدواء للمرض هذا ولا لا. بس انا بعمل ابحاث عنه كمان. عارف كيف؟ فهلا الناس بيشوفوا انه احنا شو بنكتب. هذا المرض اسمه autoimmune disease. انا my ideas is this، انه autoimmunity انه انت as a human being you should live in harmony with bacteria in your GI tract. نعم. هلا في بكتيريا بالجي تراك 10 to the 14th power، اكثر من number of the stars in our universe. نعم. number of bacteria in your GI tract. And I sequence every bacteria you have in your GI tract, in your mouth, in your nose. I sequence every bacterial gene in my lab. Okay. Are you pioneer in this or somebody else did it before? لا هلا احنا يعني في ناس عملوها قبل انه بس انا الوحيد اللي بعملها بالاطفال. اوكي. عارف كيف؟ بالاطفال. وبالخاصة بالمرض هذا CPAE اللي بصير عندهم anxiety وبصير عندهم مشاكل كثير. هدول احنا اول ناس بالعالم عملناه. حلو. هلا فهدول يعني autoimmunity انه انت you don't live in harmony with your bacteria in your gut. You don't. نعم. You think it's foreign, you attack it. هلا في 25 مليون individual باليونايتد ستيتس عندهم المرض. مثلا قبل ما اعطيك مثال، مثلا celiac disease. نعم. inflammatory bowel disease، مثلا شو اسمه Crohn's, ulcerative colitis for example, type 1 diabetes. هدول كلهم autoimmune diseases، asthma, multiple sclerosis. هدول in the rise in the entire world. فأنا عندي المركز ستيل سنتر احنا we concentrate on autoimmune diseases. هلا انا what I do I create animal models for these diseases. مثلا عندي هلا ماوس عنده كرونز ديزيز، ماوس عنده ulcerative colitis، ماوس عنده، فاحنا بنعمل ماوس مودلز بعدين بنروح على البيشنتس. كيف؟ نعم. نعم. فيعني ما بتقدر تعمل انت تكون مركز لكل شيء بالامراض. Specialization has to be specialization. Yeah. Concentrate on certain areas. Sure. Okay. Sure. So هلا احنا we concentrate on autoimmune diseases. Okay. We create animal models وبعدين بنعملها على البيشنتس. Okay. And then we develop new drugs. نعم. هلا انا كمان بعمل new drugs. هلا عملت patent جديد لمرض اسمه Crohn's disease. عملت اليوم علاج جديد. العلاج simple is aspirin بس ما not absorbed to your body. It bathes the lining of your gut and goes out in the stools. So هلا اذا بتاخذ انت حبه اسبرين لو بتاخذ بالماث تمتص راسا بالستمك ما بنزل لتحت على الجي تراك. فانا اجتني الفكره انه في شيء فات، هذا الفات ما it's not absorbed to your body. نعم. اوكي. سو انا تعاونت مع واحد كيمست، امنا الفات وحطينا اسبرين على المولكيول. وعملنا النيو اسبرين and patented
which is not absorbed to your GI tract. كأنك بتحط أسبرين على إيدك، بتحط أسبرين على الجهاز الهضمي بتحسن مرض بالكرونز ديزيز. حلو. وهذا اكتشاف جديد يعني عمل باتنت اسمي واسم الكيمست اللي معي. حلو. فاحنا الايديا is this. بنقول احنا we see bed from the bed side to the lab and from the lab to the bench to the bedside. يعني أنا I discover something new and then I go and apply it to patient care. Hello. That's the whole idea. Okay. بس هلا if I give you one idea, if you want to be successful as a scientist, you have to have a passion. Sure. And you have to have a vision. For what you do. If the vision is not coupled with passion, it's not going to work. Useless. Useless. You're gonna have to drive basically engine for science, for research. Sure. If I tell you أخ ويليام إنه today اليوم شفت مريض واحد, fine, I made him better. بس إذا عملت a new discovery, I will save hundreds of thousands of people around the world. Okay. So my advice to my colleagues, listen, this is what you should do. You have to have a vision, but that vision had to be coupled with passion. And drive to propel the engine to keep discovering. With all honesty, I am 77 years old. I'm bringing new ideas to the world. People have not done it before. And people who died at 65. Why? That's terrible. You should continue to work. طيب دكتور، يعني أنا حاب إني أسمع منك لهذه المداخلة الجميلة هذه الإنجازات الرائعة. حاب أسمع عن مستقبل الطب في ظل هذه التغييرات السريعة اللي بتمر في العالم. هل سيكون هناك يعني تغيير جذري قريب في آلية علاج الأمراض المرتبطة بالجينات مثل أمراض الدم وغيرها؟ هلا there are important two things which drive disease. شغلتين. واحدة genetic susceptibility. انت وراثيا هلا انت تورث عن ماما والبابا. نعم. 23,000 جين. هذول fixed with you. 23,000 جين fixed. هلا genetic susceptibility drive a disease, but environmental factors is the trigger. Sure. هلا الgenes are the bullet. نعم. The trigger is the environment. Okay. So, your biology is not your destiny. You can change your biology. If you inherit from your parents, let's say high cholesterol level, you can change your lifestyle and change it. So, in my idea, the future of science is this. We need to understand your genetic makeup. Okay. You need to understand the environmental factors, i.e. your lifestyle and your diet. These are the two important factors in driving a disease. So what I'm concentrating on are these two things. One, I sequence basically human genome. If you come to me, for example, personalized medicine is the future. Personalized medicine. Sure. Kull individual, we call it N equals 1. True, you do clinical trials, but still in the end of the day, N equal 1, it means I want to concentrate on you alone as a patient if you come to see me. I believe the future is going to be like this. We can do whole genome sequencing. In the past, the genes are made from something called exons, introns, and promoter regions. Exons are basically the driving force because those are the one which encode genes. Introns in the middle, and then the promoter is modulate the gene. In the past, people did only exome sequencing. Exomes are only 1% of the genome. So my idea, you do whole genome sequencing. Okay. So I can do whole genome sequencing of my patients, and I do it with us here. And then I study the environmental factor which drive the genetics. What are the important factors here? In my judgment, diet and lifestyle dominate over genetics in shaping your future. Your susceptibility to it. So you are, in the end of the day, you are what you eat and you are what you do for your life. Okay. So my advice to people is this.
your genetic factor is difficult to change. Yes, we can eventually modulate a gene. Okay, fine. You can do that. Okay, by CRISPR. There's something called CRISPR tool. Okay, so you can modulate a gene, but that's difficult. So why not modulate basically the environmental factors? Okay, and modulate your lifestyle and modulate the diet you eat. So the future is going to be personalized medicine. قديش نسبة العالم دكتور خاصة هون في الولايات المتحدة اللي بيتبعوا النظام الغذائي لأنه بالنهاية يؤدي إلى صحة جيدة، حياة أطول، بس قديش النسبة؟ أنا بعرف أنه هناك دراسات وأبحاث تجري على عدد كبير من الأمريكيين. هل النسبة مثلا 10% من الشعب الأمريكي أو شعوب العالم بتتبعوا مثل هذه الأنظمة للوصول إلى عمر يعني أكثر من العمر المتوقع لهم، أم أن النسبة عالية جدا أو حسب ثقافة الفرد؟ Unfortunately, يعني نسبة people who are not healthy in the United States is very high. Rate of obesity is very high. Sure. We believe the risk of obesity in the United States, including kids, is very high. No. So obesity changes your microbiome of the gut. The bacteria in your gut is totally changed with diet. No. Western diet, like what we eat here, which is 40-50% fat, sugars, high sugary food, for example, those are bad diet for you. No. So the risk is very high. And why is that? Okay. Well, number one, in kids, the more antibiotic you use is the worse you're going to get. So there's one individual who did a study in which they looked at how many kids get antibiotic in the first 2 years of life. Antibiotic knock down your GI tract. And how many of those kids they become obese? There's no question that more than 4 antibiotic per year in the first year of life is associated with obesity. Diet is very important. So you go to individuals who have low income, they eat high fatty food because it's high energy. No. Each 1 gram of fat give you 9 calories. Each 1 gram of protein give you only 4 calories. No. Okay. So there's no question that high fatty food, fast food, for example, is really bad for you. No. Okay. No. So we think the risk is very high. The best thing what I recommend based on my studies in the GI tract is the Mediterranean diet. Mediterranean diet stood the test of time over the years. Mm-hmm. Even every diet comes and go, except Mediterranean diet stays for a long time. However, Mediterranean diet has to be driven consistently. If I put you on a specific diet, I can change your gut microbiome in 2 weeks' time. But if you go after 2 weeks and you start eating fast food, it goes back again. With so this, whatever you do in life, it has to be persistent. لازم تكون منتظم. هل يشمل هذا المنسف أيضا ولا لا؟ Once in a while, منسف is not good for you. منسف coupled with كنافة are the worst thing for you. نعم. يقال دكتور إنه هناك أكثر من 75 مليون شخص حول العالم بيعانوا من أمراض جينية. هل تمكنتم من معرفة مثلا عدد وطبيعة أو نوعية الأمراض مثلا one single gene disease بتسببها ولا ما بعرف إذا عرفت السؤال ولا لا؟ Yes. هلا في one single disease for multi-gene disease. Okay. So clearly genetic factor cause in single disease like cystic fibrosis. Okay, it's one disease, right? Cystic fibrosis is very common in the Middle East. Even it's common. Okay, no, it's a single disease. Sickle cell disease, for example, in black people. Okay, so those diseases are very common. However, doing gene therapy is becoming basically fashionable nowadays to basically do gene therapy. Okay, using stem cells, for example, for patient with Parkinson's disease or something like that. Okay. So it's clear that those single gene disease can be fixed either by like cystic fibrosis, by drugs, or by gene therapy. Okay.
So those are single diseases. The problem is, take type 2 diabetes. Type 2 diabetes is not single disease. It's a multi basically gene disease. Okay. It's driven by environment. Those ما في لهم there's no علاج هذول الناس اللي عندهم type 2 diabetes. في علاجات بتحسن المرض بس ما في gene therapy for it per se. Okay. So this is the problem. Okay. So هلا احنا بنعمل bone marrow transplant in the Steel Center. Bone marrow transplant for kids who have basically leukemias, who have resistant leukemia, the chemotherapy. بنعمل, and our results are probably one of the best in the world. Okay. Sure. مقارنة مع مايو كلينيك أو جود children hospital. Our result is as good, even as Harvard, as Boston Children's and Hopkins, even better. Okay, in bone marrow transplant. Hello. So my task as a director of the Steel Center, as a chairman of pediatrics, my task is to bring talent to the center. Sure. So I bring people from centers which have excellence in their area. So far, I have brought with me 82 new pediatricians and then PhDs and scientists. Okay. So what's the advantage of the Steel Center by bringing people like this? We train not only doctors, I train 70 residents every year to become pediatricians, but then I train PhD scientists as well. So our task is to train scientists as well as clinicians in the same time. That's the value of the Steel Center. Okay. As you know, our result definitely is significantly as high in the 90% success rate in bone marrow transplant in kids. Kids. كما تعلم دكتور الشرق الأوسط الدول العربية تحديدا فيها the best mind in the world as far as anything you think of. هل عندكم أنتم أي نوع من التعاون مع أي من المستشفيات العربية؟ وماذا تقول دكتور للمسؤولين العرب لتوجيه ربما نصيحة لهم للعناية بأطبائهم وإنشاء مراكز بحوث ودراسات بدلا من إنفاق الأموال الطائلة على الصراعات والحروب وسفك الدماء وما شابه ذلك؟ أنت أكبر مثال، أنت جيت من الأردن من الشرق الأوسط واستطعت التفوق على جميع الأطباء الأمريكيين في الاختصاص تاعك دكتور. Well said, يا ويليام. حكيك 100% مظبوط. هلا احنا الميدل ايست عندنا برينز. نعم. المشكلة إنه our environment in the Middle East does not allow us to basically do the research. There is no investment in research by the governments in the Middle East. If you think in the United States of America, مظبوط عندهم 330 million people, but the NIH budget is clearly $35 billion. نصهم بيجوا على الuniversities and نص الأخير بضل بالNational Institute of Health. Okay, so there is investment in this. Then the other issue is important is this. The public, they give you money here, they donate money. I build everything here, not by the university. Because state of Arizona public mean nothing. All what I did is I raised money from the public. Public in the Middle East, beside the government, public in the Middle East need to trust the doctors and the scientists and build infrastructure to do the research. Because we have the brains. أنا كنت طبيب أطفال بمستشفى بس من حالي. بكل شمال الأردن كنت طبيب أطفال واحد لحالي. لما خلصت من لندن رجعت قعدت هناك 4 سنين. بس all what I saw patients بمستشفى الأميرة بس ما بإربد. نعم. أوكي. هي بالأردن إمكاناتهم المالية محدودة جدا ويمكن كويس إنه كان في طبيب بالمركز واحد. بس الشرق الأوسط instead of spending all the money on so many other things if they concentrate on spending money on infrastructure for research, True. honestly they will do as good a job as any other place in the world, really, honestly. I hate to say it, but معظم الشباب العرب اللي بيجوا لهون and they do very well. Yes. Either as a clinician or as a scientist بيعملوا كتير منيح.
حتى في كل المجالات، مش بس الطب، بكل المجالات الحياة. كل المجالات. نعم. بس هلا المشكلة لما ترجع أنت يعني على البلاد، يعني you can't do anything because ما في infrastructure for doing the research. هاي المشكلة الرئيسية. صحيح. ما في أي نوع من التعاون بيناتكم وبين أي من المستشفيات العربية أو المؤسسات هلا في الصحية؟ تعاون. أنا زرت مثلا السعودية، زرت الكويت for example، زرت الأردن of course to give lectures. بس في تعاون على الكلينيكال يعني بالمجال السريري. نعم. بس ما في تعاون على الريسيرش. اوكي. هاي المشكله. هاي المشكله الرئيسيه، لعدم توفر الانفراستراكشر. بس والله انا بقول يعني انه my message to all the younger people in the Middle East الاطباء، نعم، انه if فايز غيشان can do it من مستشفى الاميره بسمه لهون. يعني عندي اطباء هلا خارجين من هارفارد ومن ييل ومن هوبكنز كلهم بيشتغلوا عندي. حلو. if I can do it every طبيب عربي بيقدر يعمل لهون مثل ما انا عملت. بس they have to have the passion to do research. Okay. نعم. That's the most important aspect. طبعا احنا دكتور فايز راح يكون لنا لقاءات مستمرة معك، خاصة إن شاء الله عنا موضوع الكوفيد 19. بشكرك جزيل الشكر على استجابتك وقبول الدعوة، وأريد يعني من خلال هذا التلفزيون إطلاع أفراد الجالية وكل المعنيين بشؤون وقضايا الطب وتحديدا طب الأطفال أن تتواصل معنا، يعني حين يجد أو يستجد أي شيء في إفادة للناس هون بالجالية وبالمجتمعات العربية. أتمنى لك دوام التوفيق والنجاح الدائم في خدمة العالم وفي خدمة الأطفال. وأنت يعني دكتور صاحب مقولة اللي ذكرتها قبل شوي، إنه أنا إذا أمضيت ساعة واحدة مع طفل واحد بساعد هذا الطفل، لكن إذا أمضيت ساعة واحدة في المختبر إذا صح التعبير أو في عمل دراسات وكذا فإنني أساعد 1000 طفل. كل المحبة والاحترام لك دكتور فايز الغيشان. شكرا جزيلا لك. شكرا يا أخ ويليام. Thank you very much for your hospitality and for doing this. And I hope whatever we have done, his message here is that you can do it, but have passion and have vision and persistent, and you will be able to do anything you want in life. Absolutely, absolutely. I would like to thank you very much and appreciate you being with us. Thank you. يعطيك Thank you very much. شكرا جزيلا أعزائي المشاهدين، وحتى ألتقي معكم في الأسبوع القادم. لكم أجمل تحية والسلام عليكم. يهدف التعداد السكاني لسنة 2020 لإحصاء كل فرد يعيش في أمريكا. لازم يتم إحصاء كل فرد في بيتك، لأنه عندما يزيد عدد السكان تزيد الحاجة إلى برامج التعليم الإنجليزي ودراسة علمية وعيادات صحية وخدمات أكثر. التعداد السكاني هيساعد في تمويل احتياجات مجتمعنا، وعلينا المشاركة لتشكيل مستقبلنا. املأوا نموذج التعداد السكاني على 2020census.gov.